No no no، حرام حرام. حرام. No whisky. تشربين وجع. طالعين على الفاتح. تشربين بول؟ No whisky, whisky. No whisky مشرب. بس اوصل بعد. بس اوصلك بدي اشربك من بولك. حط like انتي، حطي like، كلكم حطوا like. ويحط لي like ليشوفني خلق. Tepki ver tepki. Arap. Ha? Bunlar da bu anlam ne? Anlamadım. يلا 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 يلا. Yalla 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 yalla. Yalla. Ayak uyduruyorum, ne yapayım? Hey! Hi. You me والله رقصك ما شاء الله يعني هيج علي المواجع، ضرب معايا الراوتر. You you maşallah, you maşallah. ما شاء الله، وين ما شاء الله؟ Yes. خليتي له مكان انت. Where are you from? إيه، هسه تقول، هسه تقول هذا مليان ريالات وما تعرفني سيريالي. ايه اللي يدري يدري والما يدري يقول لاجئين. Sen اي. Kötü bir şey söyledi abla koyayım. Kesin kötü bir şey söyledi bak. ما تدرين يا Ya. Where are you from? Hey. قال اسطنبول وين؟ Nerede اجيك؟ Turkey, Samsun. Where gel come. اسطنبول قال قال. You come Turkey. وين وين تركيا؟ Yes, Nerede Turkey. Otur? انا على الطرف. Come Turkey, come Turkey. Come Turkey. Yes, Come تركيا، تقول لي come على تركيا؟ Yes, come Come. Turkey. Nerede mahallesi, nerede? Nerede mahallesi, nerede? Samsun. Turkey, Samsun. Samsun, Samsun. سامسونج بعيدة؟ بعثين لنا الموقع. What? GPS. GPS. You speak English, speak English. Location, location GPS. Konum, konum. Okay, konum. Konum okay. Konum okay, private. You come? Come, okay. اجي احسن ما تركس. No no no، حرام حرام. حرام. No whiskey. تشربين وجع. طالعين على الفاتح. تشربين بول؟ No whiskey, whiskey. No whisky مشرب. بس اوصل بعد. بس اوصلك بدي اشربك من بولك. Love شراب and but Red Bull، بايسون. No. شاي. Sek içiyorum amına koyayım. Sek. Bir şey söyleyeyim. Sek deyin. كحول yok، كحول yok، ويسكي. ديما ترى انا شخصية حلوة. يلا قول. ووسيم. والله انت بتاخذ العقل، الله الله يحميك من العين. شنو هذا، برميل؟ ايه هذا البرميل شنو تبعي. هذا؟ كنت اعطيه والله للحشا بقلبك تشربيه اللي عندك هدية اياها. شاي. هذا شاي، هذا شاي الامارات كله مسويته به. بحر بحر. شاي والله كنت بدي كرك شاي في محل بحب انزل اخذ من عنده هيك كافيتيريا صغيرة بتعمل كرك كرك شاي. ايه يلا شو بحبه، في بقاليه صغيرة حليب صغيرة وكذا كثير وزعفران، كثير صغيرة. إيه. ابو قوس يلا يقولوا شو له. بحبها. طيبة. المهم ايه هدول انا بحبهم البقاليات الصغار، فبروح باخذ دائما من عندهم ابو قوس. كرك إيه، شاي. ابو قوس. شاي كرك، شاي كرك. ايه. والله يا ديما بدي اتجوز. يلا احكي لنا القصة. داري حواليك عريس، عروس. داري حواليك عروس، بدنا نجوزه لابو طلق، بدنا نجيبه على الامارات. هذا شو بعرف. هاي في عم تقول لك فاتنة، عم تقول لك انا العروس. ما بدي عروس من الانترنت. انا مو مع الانترنت والله، لانه ياما اذا انت على الحقيقة بتشوفها وبتطلع مو حقيقية. ما بدي. انا ذيك السنة على سكايب ظليت فما احب بالك على اللوتس الانترنت. شهرين، واخر شيء اسمه خلف اللوتس. طلعت رجال. لا احكي لنا القصة لكن تبعيتها هي، انا ماني سمعانتها. كيف هي بقى؟ كيف تعرفت عليها؟ كيف تعرفت وحبيتها؟ والله انا اول كنت افوت على سكايبي، كنت مسمي حالي Blue Man. Okay. سؤال، ايش كان اسم بلاتوثك اولي؟ ما عم بتذكر والله، ما عم بتذكر. يا الربع شنو كان اسم يمكن D، بلاتوثاتكم؟ حرف الدال. يمكن انا حرف الدال كان. سؤال صادم. نايم. البرنس. انت شو كان اسمه؟ خضيرة، خضرة. لا. شانك نملة. كان انا كان في واحد، كنت بمطعم كان فاتح، كان يجينا هدول، بتعرف وقت اول ما فتحوا البلوتوثات بيبعتوا لك share، فمره اجاني واحد مسمي حاله حمار. ايوه. والله. انا كنت مسمي بلاتوثي طحيمر. طحيمر؟ طحيمر؟ طحيمر. شو يعني طحيمر؟ ما تعرف، هذا نوع من انواع الحش. ايوه. مين حرامي الدجاج؟ طحيمر. Fantastic. اي والله. يلا يا boss، هلا بفتح انا وياك يا حبيبي. اهلا يا legend.